خاف. هيا السلام عليكم سي ربيع، واش قلنا يعني بعد، اوكي صحة عيدكم، واش قلنا بعد العيد، وش ودويره كيفاش راهي بعد العيد؟ وعليكم السلام. السلام، صحيح. الله، صحة عيدكم، عيدتوا لاباس؟ الحمد بخير. لله. الشعب الجزائري عيد مليح لاباس، بعد العيد رانا في حالة يرثى لها. لماذا؟ الخبز ما كاش، حليب ما كاش، الدنيا كاع مغلوقه، les restaurants مغلوقين. ما كاين والو. علاه؟ ما ازمة رمضان، مولاي دائما كلاو كلشي رمضان، ما خلاو والو. الله يسترنا. الشعب هرب، pâtisserie ما كاش، كرواسون ما كاش. حتى كرواسون ما كاش؟ والو، يشربوا غير في الماء. مليح. كي نشربوا حتى كي نشربوا الماء، الحمد لله، كي نشربوا الماء، ها شربوا غير الماء. الخبز ما كاش، الخضرة ما كاش. انقطع كلش. عندي حمام كاين. والخضره راهي غاليه، كي نجيبوا، لا لا، كي تجيب بطاطا 100 في كيلو ما تلقاهاش. اخويا. ها كاين الدلاع والكرموس. والماء. هذه هي، انا دائما نشربوا الماء. نشربوا الماء، قبل رمضان نشربوا الماء، كاين اللي تقول نديروا حاجة، كاين نشربوا الماء، نشربوا الماء. شرب، oui toujours هكذا ربيع. بعد العيد. كل عام هكذا كارثة. بصح الناس ما تخدمش ولا شوية عندهم يدوا des vacances ولا وشنو؟ لا، شاركوا رمضان كانوا محبوسين، وكي خرجوا سما لقاو باش واش التراب ديال la grève. بصح لقيت غير انت fidèle، لا عندك دائما فاتح. انا toujours fidèle. اللي عنده نشوف des cadeaux، اللي انتقبت له طنجره des cadeaux، اللي ضربتهم مرته بالمقله في رمضان وعوجتها تجي شي واحدة اخرى. المهم راني بالعين شوف هو. اخويا بشفع عليك ان شاء الله برك. رحت بالعكنو الباك ونحرقت. واش؟ كنت القطار هاي لابلا. هذيك. انا مرزوق. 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 القطار ها عمالي عيني يا souvenir. souvenir وين؟ في الاخر ال parc. ديت معاك مرزوق، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. السلام عليكم. السلام عليكم. عيد الجاي ان شاء الله. ان شاء الله سلامه. عيد الحجر.